دونك سلسلة التمارين بنات فيها رقم واحد. مزيان. أولا عطاني معطيات حول ماذا؟ حول لي نيوكلييد من النويدات والكتل باش؟ بالوحدة ديال الكتلة الذرية. وعطاني لا ماس اتوميك ديال الأورانيوم 235 واحد او إيكال 931.5 ميف باغ سي كاري، وإن افوكادرو 6.02 10 بويسونس 23 مول موان. دونك أولا يؤدي تفاعل الانشطار النووي الذي يحدث في قلب المتفاعل النووي إثر تصادم نواة أورانيوم 235 بنوترون إلى تكون نواة السيزيوم سي او 146 58 ونواة السيلينيوم اس او 85 زد، وعدد من النيوترونات وفق المعادلة. حدد عدد اكس وزد، احسب بالميغا فولت الطاقة الناتجة عن انشطار نووي لنواة واحدة، ثم استنتج الطاقة الناتجة عن انشطار 1 غرام من الأورانيوم. اكتب معادلة أو احسب تتحول نواة سي او 146 58 تلقائيا إلى نواة بارازيوديم بي ار ا زد بريم مع انبعاث بيتا موان. اكتب معادلة التفتت. احسب المدة الزمنية اللازمة لتحول 99% من عينات نواة السيزيوم 146 58 علما أن ثابتة النشاط تشعل نويات السيزيوم هي لوندا 5.13 10 بويسونس موان 2 مينوت موان 1. ينتج عن اندماج نواة الدوتوريوم H21 ونواة تريتيوم H31 نواة الهيليوم HE4 جوج ونطرح حسب المعادلة. الطاقة المحررة خلال اندماج 1 غرام من الهيليوم أو الهيدروجين جوج واحد هي E بريم إيكال 5.13 10 بويسونس 24 ميغا إلكترون فولت. اعطي مبررين لاعتماد الاندماج النووي عوض الانشطار النووي في إنتاج الطاقة. أول حاجة، ما هو الانشطار؟ الانشطار النووي فيسيون نوكليير. فيسيون دي واحد النوايو لوغ، واحد النواة ثقيلة، النوايو لوغ ثقيل. كيما عندي واحد النوايو ثقيل وكينقسم لجوج ديال النواة خفيفتين. إذا نواة خفيفة، نواة خفيفة. دونك ان نوايو léger, un noyau léger. Donc deux noyaux légers. Donc عندي جوج ديال النواة خفيفة، وتيكون السبب ديال الانشطار ديال النواة هو النوترون. يعني كنضرب واحد النواة، كنقذف واحد النوترون اتجاه النواة، واحد النوترون بواحد السرعة كتكون كبيرة، كنقذفوه اتجاه النواة كيخلي النواة تنشطر. ما هي مفهوم الانشطار؟ هو كتنقسم جوج ديال النواة خفيفة وتيكون ليميسيون ديال لي نوترون. دونك كيكون عندي واحد نوترون واحد صفر، كيجي بواحد السرعة اللي هي كبيرة وكيقسم ديك النواة، كيخلي ديك النواة تنشطر. داكشي اللي كيتسمى انشطار نووي. إذا سيت اون فيسيون نوكليير. دونك عندي ان واحد صفر كيخلي النواة الثقيلة تنشطر إلى جوج ديال النواة خفيفة مع انبعاث نوترونات avec l'émission des neutrons. دونك يكون انبعاث نوترونات. متفقين؟ مزيان. بالنسبة للنواة، النواة اللي كتكون ثقيلة، شنو هو المعيار ديال الثقيلة؟
ابتداء من اش؟ شفنا الدياغرام دياغرام داسبون اش قلنا؟ قلنا بانه اذا كان قلنا ابتداء من اذا كان اقل من 20 عندنا وقت تاخذ علاش؟ الاندماج فيوزيون لينيير. ولا كانت كبر من 195 كيتكون النواه ثقيله غير مستقره تخضع للانشطار. اذا دائما النواه انه يسمى النواه الشطوره، تسمى نواه الشطوره. دونك نواه الشطوره، نواه الشطوره هي نواه تنشطر. نواة تنشطر. نواة الشطورة ولا نواة الشطورة هي نواة تنشطر. نواة الشطورة لي كونديسيون ديالها هو أن سكون أكبر من 195. يعني النومبر دو ماس سكون أكبر من 195 باش نقول بأن النواة هي نواة شطورة selon H selon Aston. Donc حسبها Aston. هذاك الدياغرام ديال Aston اللي قال لنا بأن النواة اللي عندها ملي كنرسم موان ال سور A اون فونكسيون ديال A قال لك بأن النواة اللي عندها أكبر من 195 هي نواة تخضع للانشطار. سو سون دي نوايو انستابل. اش كيوقع لهم؟ تيوقع لهم الفيسيون نيوكليير. متفقين؟ دونك هادوك النواه خاص تكون ا ديالهم كبر من 195 باش تكون دي نوايو اللي هي لوغ. داكشي اللي كتشوفوا بان الاورانيوم 298 ولا الاورانيوم 235 كلهم نواه تخضعوا للانشطار. تيقول لك بان الفيسيون راه ممكن يكون عندي واحد السلسله ديال الانشطارات النوويه. ماشي بالضروره يكون عندي واحد، يقدر يكون عندي سلسله ديال الانشطارات النوويه بسبب اش؟ بسبب لي نوترون اللي كيكون وقع لهم ليميسيون. ممكن هاد لي نوترون اللي وقع لهم ليميسيون حتى هما اثناء الانبعاث ديالهم حتى هما يتصطدموا بشي نواه اخرى ثقيله ويوقع كذلك الانشطار. اذا لتفادي وقوع انشطارات متتاليه شنو كيديروا الناس؟ كيديروا واحد ما يسمى بالكابتور دو نوترون. شي حاجه كتكابتي دوك لي نوترون وكتمنعهم انهم يبقاو ينتشروا باش انهم يجيو. دونك كيتسمى هذا كيتسمى الكابتور دو نوترون يمنعوا الانشطار. اذا دوك النوترونات اللي كيوقع لهم ليميسيون كندير لهم ان كابتور دو نوترون يكابتيهم وتيمنعهم انهم يساهموا في انشطارات اخرى. دونك كنشدوهم ما كنخليهمش ينتشروا باش انهم ما يسببوش ليا في انشطارات اخرى. اذا كخلاصه الانشطار النووي هو انه كتكون عندي واحد النواه اللي هي ثقيله النوايو لوغ كيكون انبعاث فوالا تيكون قاد واحد النوترون واحد صفر تتكون عندي واحد السرعه عاليه كيسمح انه كيخترق ديك النواه وكيقسمها على جوج ديال النواه خفيفه دي نوايو اللي هما ليجي بلوس ليميسيون ديال دي نوترون. متفقين؟ مزيان. اذا الطاقه اللي كيعطينا او الانرجي اللي كيعطينا هذا الانشطار النووي هي انرجي اللي كنحسبوها بالطريقه الاعتياديه هي لا ماس ديال لي برودوي موان لا ماس ديال لي رياكتيف او لا سوم دي ماس ديال لي برودوي موان سوم دي ماس ديال لي رياكتيف و سي لا بويسونس 4. فوالا دونك السؤال الاول عطاني عندنا الفيسيون ديال اول فيسيون نيوكليير ديال 235 92 قذفناها بان نوترون. دونك 235 92 قذفناها بان نوترون عطاتنا سي او 146 58 بلس سيلينيوم اس او 185 زاد 85 زاد بلس شحال من نوترون إكس نوترون واحد صفر. إذا السؤال الأول هو ديتيرميني إكس و زد. دونك باش نديتيرمينيو شنو نستعمل؟ ايوا السولف. إذا أول حاجة بتطبيق
قانوني صودي en appliquant les deux lois de Saudi, les lois de conservation, alors je dis conservation de la masse ou conservation de la charge. مزيان. بالنسبة للconservation ديال la masse شنو عندي؟ 235 بلس 1 تساوي اش؟ تساوي 140 بلس 85 بلس 1 اكس. واش فهموا ولا لا؟ إذا 235 هذه بالنسبة للماس الكونسيرفاسيون ديال الماس القانون الأول 235 بلس 1 تساوي 146 بلس 85 بلس اكس فوا 1. إذا غتكون عندي هي 235 بلس 1 زون أو إيكال 146 بلس 85 بلس اكس فوا 1 هي اكس. بالنسبة لزد كونسيرفاسيون ديال الشارج فاهم؟ افترض ان اكس دابا حيت كنا ضربنا واحد 85 فين واحد شنو واحد 85 زائد واحد 46 دابا افترض انه عندي هنا مثلا اكس هي 3 شنو هي 3 نوترون هي نوترون زائد نوترون زائد نوترون وبالتالي غادي ندير في لاماس غندير واحد زائد واحد زائد بحال ديك اس حدا واحد معامل اليوم دونك معامل واحد فوالا صا مارش دونك عندي هنا شي معامل غادي تكون عندي اكس فوا 1 ولا جيت لا شارج غادي تكون اكس فوا 0 هادشي مفهوم اذا ندوز لا شارج 92 بلس شحال بالنسبه لا شارج 92 بلس اش بلس 0 تساوي اش 85 بلس زد بلس اكس فوا 150 150 دونك هي 0 ايكال ماذا 58 بلس زد بلس اكس فوا صفر هي صفر. إذا ممكن نحسب اكس ممكن نحسب كذلك زد. نحددو اكس و زد شنو عندي في ليكواسيون 235 بلس 1 ايكال 146 بلس 85 بلس 6 وعندي 92 بلس 0 ايكال 150 بلس اكس كتساوي 35 دونك 34 غتكون عندي 236 ناقص 146 ناقص 85 هي اكس دونك عندي 236 موان 146 موان 85 تساوي اكس وعندي 92 موان 150 تساوي شحال كتساوي اكس؟ 5 شحال كتساوي زد؟ فوالا دونك ليكواسيون ديالي ضروري نكتب ليكواسيون فقط لان ما نخدم بها يلاه بلا تفرق بيننا والله جو ريبيت قلنا اكس تساوي 5 زد تساوي 34 اذا المعادله في الحاله النهائيه هي اش؟ او 235 92 بلس 130 يعطينا سي او 146 150 زائد اس دو او 85 زائد 34 بلس 5 ديال لي فوالا دونك هادي المعادله ديال الفيسيون ديالنا ديال الانشطار ديالنا صافي اذا هاد المعادله ممكن من خلالها نحسب الطاقه الناتجه ولا الطاقه المحرره. يلا ثانيا احسب 2 1
كالكولي نحسب اوميغا الكترون فولت تلقى او الناتجه عن انشطار نواه واحده. مارش دونك نواه وحده ديال الانشطار هي الكتل ديال النواتج مول الكتل ديال المتفاعلات فوا سي لا بريسونس كاري. الى بغيتها بالميغا الكترون فولت غادي نضربها 931.5 متر سي كاري باش تبقى عندي اوميغا الكترون فولت. يلا دونك عندي او اللي هي الطاقه الناتجه l'énergie produite. طاقه الناتجه l'énergie produite. L'énergie produite. شنو هي l'énergie produite؟ هي E égale لا ماس ديال النواتج ناقص لا ماس ديال المتفاعلات فاس سي لا بويسونس كاري. هذه هي الطاقة الناتجة. هي لا ماس ديال هذه تابع وتابع سي. هي لا ماس ديال هذه زائد لا ماس ديال هذه بلس 5 في لا ماس ديال النيوترون موان لا ماس ديال الأورانيوم موان لا ماس ديال النيوترون. إذا غتولي عندي هي لا ماس ديال اش؟ لا ماس ديال سي او بلس لا ماس ديال اس او بلس 5 ديال لا ماس ديال النيوترون ناقص واحد لا ماس ديال النيوترون هي شحال؟ 4 بلس 4 ماس ديال النيوترون ناقص لا ماس ديال الأورانيوم. هادشي كله فوا سي كاري. واش نفهمو ولا لا؟ دونك عندي لا ماس ديال هادي بلس لا ماس ديال هادي شحال من نوترون عندنا؟ 5. إذا 5 في لا ماس ديال النوترون ناقص لا ماس ديال هادي ناقص لا ماس ديال النوترون. عندي 5 ديال النوترون ناقص 1 هي شحال؟ هي 4. دونك غتولي عندي لا ماس ديال هادي زائد لا ماس ديال هادي زائد 4 في لا ماس ديال النوترون ناقص لا ماس ديال الأورانيوم. نقصنا واحد النوترون من واحد هي 5. 5 إذا من واحد هي 4. باش نفهمو ولا لا؟ مزيان. دونك هي اش؟ او ايكال دابا عطوني لي فالور بالنسبه للاس سي او هي 145 145 فاصلة 8782 زائد لا ماس ديال اس او هي 84 فاصلة 33 بلس 4 فوا لا ماس ديال النوترون. لا ماس ديال النوترون هي 1.00 موان لا ماس ديال الأورانيوم اللي هي 34.3. مزيان. راه كاين جوج ديال الأورانيومات، كاين الأول اللي هو 235 وكاين الثاني اللي هو 238 ولا شي طرق على اش؟ دابا ناخذ ديال 235 ديال 234 فوا فاصلة 34. هادشي كله فوا هنا بالميغا الكترون فولت. إذا غادي نحول هاد الوحدات باش بلونيتي ماس اتوميك تابع هادو بلونيتي ماس اتوميك بلونيتي ماس اتوميك إذا كلهم بالأو عاد فوا سي لا بويسونس كاري. ça marche. حاولوا تحسبوا لي هذه ديال الطاقم شحال عطاتنا فارياسيون دو ماس 26 هذه شنو وحده عندها؟ شنو وحده؟ لونيتي ماس اتوميك. شنو هي الوحدات؟ دونك هذه او هذه او هذه او دونك الوحده غادي تخرج ليا في الفارياسيون دو ماس داكشي اللي بين قوسين بالاو. اذا او فوا سي كاري. وديجا في لي دوني عندي كل واحد او كتساوي شحال؟ دونك هي ناقص 0.177 فوا 931.5 اش كاري فوا سي اللي عندنا. هذه كلها دوني كاينه في لي دوني. هذه واحد او فيها 731.5 مي باغ سي كاري فوا هاد السي كاري اللي عندنا وبالتالي غتمشي السي كاري مع السي كاري
شنو بقى ليا؟ بقات ليا ناقص 0.100 ولا 127 26 نسميها 31 نسميها غتخرج ليا 165 فاصلة شحال؟ 76 méga électrons. Voilà, donc on dit la masse de l'énergie produite par la fission d'un noyau de uranium 235. إذا هذه الطاقة الناتجة عن انشطار نواة واحدة. Ça marche, donc il y a l'énergie produite par la fission d'un noyau d'uranium. Un noyau d'uranium 235. واش هادشي مفهوم؟ إذا هو انشطار نواة واحدة. السؤال اللي من بعد قالك استنتج الطاقة الناتجة عن انشطار 1 غرام. إذا كل نواة كتعطينا شوف شاك نويو واحدة نواة واحدة عطاتنا الانشطار ديالها ناقص 165 فاصلة 11 79 76 ميجا الكترون فولت. انا بغيت نحسب الانشطار او الطاقه الناتجه عن الانشطار 1 غرام. واش كاين شي علاقه بيناتهم؟ انا ما عنديش ما عطانيش غير الكتله باش نقول لك مثلا 1 غرام ولا مثلا 1 ميلي غرام عطانا كذا. اذا 1 غرام شحال غادي يعطينا؟ عطانا عدد النواه واحده عطاتنا الانشطار ديالها ناقص 165.11 76 9 ميجا الكترون فولت. ولكن 1 غرام خاصني نعرف بعدا 1 غرام شحال فيها من النواه باش ديك الساعه عدد النواه اللي غادي يخرج ليا في 1 غرام نضربو في هذا العدد باش نعرف شحال ديال شحال القيمه اللي غادي يعطيني. اذا غادي ندير العلاقه ديالها اذا عندي ان سور ان افوكادرو تساوي ام. إذا ممكن نحسب عدد النوع n انطلاقا من الكتلة m. إذا هي اش؟ هي n إيكال شنو هي n؟ عدد النوع هي m على m كبيرة فوا n افوكادرو. صافي إذا n هي m على m كبيرة فوا n افوكادرو. بالتالي الطاقة الناتجة أنا غاديرها بين قوسين على 1 غرام هي هذا العدد اللي هو n فوا او. واش مفهوم ولا لا؟ إذا كل نواة كتعطيني هاد الطاقة هادي او. كل نواة وحدة نشيطة نواة وحدة كتعطينا هاد الطاقة هادي. إذا أنا بغيت واحد العدد n متفقين؟ كل نواة كتعطيني او. كل نواة كتعطيني او إلا عندي واحد العدد n غنضرب عدد n في الطاقة الناتجة عن نواة واحدة وبالتالي غتولي عندي هي اش؟ هي m على m كبيرة فوا n افوكادرو فوا ندير ابليكاسيون نيميريك وغادي نلقى شحال كتساوي الطاقة الناتجة عن انشطار 1 غرام من الأورانيوم. شنو كتساوي او؟ هي m على m كبيرة فوا n افوكادرو فوا او. شحال m كبيرة؟ m صغيرة هي 1 غرام. m كبيرة 235 غرام بار مول فوا n افوكادرو 0.02 أس 23 فوا لا ماس ديال او الانرجي ديال فيسيون ديال النوايو اللي هي ناقص 165.11 ميجا électron volt. Donc l'énergie produite par la fission de 1 gramme de radium égale ناقص 4 c'est là 23 ميجا électron volt. Donc واحد الانرجي اللي هي
انورم كبيره شفتوها دونك هي ناقص 4.22 10 ميغا الكترون فولت و 26 الا حولناها كاع للجول متفقين الا حولناها كاع للجول واخا ما طالبيناش في التمرين عندي بقى مزيان شنو هو الماز 1 ميغا الكترون فولت هي اش هي 1.6 10 أس ناقص 13 جول 1 ميغا الكترون فولت هي 1.6 10 أس ناقص 13 جول دونك ممكن نحول الطاقة الناتجة للجول إيكال هي اش هي ناقص 4.22 فوا 10 puissance plus 23 fois 1.6 fois 10 puissance moins 13 ناقص 6.76 10 جوج شفتوا ولا ما شفتوهاش دونك الانشطار ديال نواة واحدة الانشطار ديال نواة واحدة ديال الأورانيوم عطاني 6.76 10 بيسونس 10 جول هذا لو موان هذا قلنا ذاك النهار بأنه فقط لأن المجموعة هي مجموعة قد الطاقة ناشرة للطاقة يعني شي نورمال أن تكون الطاقة سالبة أما نورمالمون هي الطاقة اللي كتعطينا هي 6.76 10 أس 10 جول أما هذا ناقص يعني فقط أن المجموعة أو لو سيستيم فورني دو لينيرجي كيعطينا لينيرجي متفقين؟ واش مفهوم هادشي؟ إذا الطاقة اللي عطانا لا رياكسيون نيوكليير هي أو الترانسفورماسيون نيوكليير هو 6.76 10 بيسونس 10 جول لاحظتوا مزيان هي 6.76 ولا 67 مليار جول 67 10 جول يعني 67 مليار جول على انشطار 1 غرام 3 واحد اش كيقول لي 3 واحد احسب او تتحول نواه سي 146 58 الى بي ار ا زد بريم مع انبعاث بيتا موان سافدير هو نشاط بيتا موان دونك عندي هنا سي او 146 58 كيعطينا بي ار ا زد بريم بلس بيتا موان شنو هي بيتا موان؟ قانوني سودي d'après les deux lois de Sodé de conservation فإن 146 égale A plus 0 و 58 égale Z prime moins ça marche ممكن نحدد من خلال هذا الشيء A و Z prime يلا شحال تساوي A؟ إذا A égale 146 A égale 146 وبالنسبة لزاد بريم هي اش؟ هي 58 ناقص واحد غنجيب هنا ونخلي زائد واحد هي 57 إذا المعادلة ديال بيتا موان غتكون عندي سي او هي 146 150 إيكال بي ار 146 59 بلس الإلكترون صفر موانز فوالا دونك هادي هي هذا هو التفتت بيتا موان دونك سي او 146 58 إيكال أو كتعطينا 146 بي ار 146 59 بلس أن الإلكترون صفر ناقص واحد واش هادشي مفهوم؟ ça marche زيد السؤال هذا ألف لا أ بي شنو غيعطينا بي؟ قال لك بي احسب المدة الزمنية اللازمة لتحول 99% من عينة نواة السيزيوم يعني أن ثابتة نشاط إشعاعي نووية السيزيوم هي لوندا كتساوي 5.13 10 أس ناقص جوج يونيت موان 1 إذا شنو قال لك؟ عندي سي او ياك ان زيرو من سي او تحول شحال تحول؟ 99% متحولة
ديزانتيغري وهذه 1% ريستي. متبقية. دونك 99% متحولة و 1% متبقية ريستي. دونك سوا غادي نخدم بالمتبقية ونخدم ب 1%، سوا نخدم بالمتفتتة ونخدم ب 99%، غتخرج ليا نفس الريزولتا. واش هادشي مفهوم؟ يلا نحاولو نخدمو بين الطرق بجوج باش نفهمو شوية اشنو كيفاش نخدمو بالمتفتتة وكيفاش نخدمو بالمتبقية. يلا نذكر بعددنا والمتبقية. المتبقية ان دو تي هو اش؟ ان دو تي هو ان صفر والاكسبونسيال ديال موان لوندا و تي. هذا المتبقية ريستي. وكاين عندي ان بريم دو تي اللي هي اش؟ اللي هي ان زيرو عامل لواحد ناقص اكسبونسيال موان لوندا و تي. هذه ديزانتيغري المتفتتة او المتحولة. ديزانتيغري صافاش. فوالا دونك هاد جوج ديال المعادلات او جوج ديال ليزيكواسيون ممكن نحسب منهم المدة الزمنية تي، سواء نخدم بالأولى سواء نخدم بالثانية. ولكن إلا خدمت بالأولى شحال كتبقى ليا الأولى؟ 1% من اش؟ من ان زيرو. دونك كان عندي واحد ان زيرو متفقين، تشتت منها 99% ولا بقى منها 1%. دونك إلا غادي نخدم بالمتبقية غندير هنا 1% من اش؟ من ان صفر، ولا غندير في المتفتتة وندير 99% من اش؟ من ان صفر. سي لا ميم شوز. متفقين؟ نخدمو بالأولى المتبقية. دونك 1% من ان زيرو. واش غادي نفهمو ولا ما نفهموش؟ دونك هنا شحال بقى؟ 1%. إذا المتبقية ان دو تي هي 1% كتساوي ان زيرو اكسبونسيال موان لوندا فوا تي. دونك 1% من ان زيرو تساوي ان زيرو اكسبونسيال موان لوندا فوا تي. دونك غنحدد تي. يلا غنختزل باش ان زيرو شنو بقى ليا؟ 1%. شنو هي 1%؟ هي 0.01 تساوي اكسبونسيال موان لوندا فوا تي. إلا بغيت نحيد اكسبونسيال دخل ال. دونك ال ان دو 0.01 ايكال ال ان مع الاكسبونسيال غتمشي شنو بقى؟ موان لوندا فوا تي. إذا شنو هي تي؟ شنو هي تي؟ هي موان 1 سوغ لوندا فوا ال ان ديال 0.01. ابليكاسيون نيميريك تي ايكال ابليكاسيون نيميريك تي ايكال ناقص واحد على لوندا. شحال لوندا؟ لوندا هي 5.13 10 أس ناقص 2 مينوت موان 1 13 10 بويسونس موان 2 مينوت موان 1 فوا ال ان ديال 0.01 ايكال غتعطينا تي باش بالمينوت. علاش؟ لأن لوندا بالمينوت موان 1 غتعطيك تي بالمينوت شحال؟ 97 10 ناقص 3. إذا 8.97 10 أس ناقص 3 مينوت موان 1 أو مينوت بلوتو. دونك تي تساوي 8.97 10 أس ناقص 3 مينوت. شوفوا الطريقة الأخرى. دوزيام ميثود. دوزيام ميثود. ميثود 2. الطريقة الثانية وغادي نحسب بالمتفتتة.
الافتتاح اذا نخدم بشحال 99% من اش من ان صفر. اذا 99% من ان صفر تساوي، ولكن العلاقه الثانيه هي ان صفر عامل لي واحد ناقص اكسبونسيال هو لوندا تي، وغادي نختزل باش ان زيرو هي شنو هي 99%؟ هي 0.99 تساوي واحد ناقص اكسبونسيال هو لوندا تي. اش غتولي؟ هي 0.99 ناقص واحد تساوي ناقص اكسبونسيال هو لوندا تي، دينا واحد على الطرف. اذا هي ناقص 0.01 أو 0.99 ناقص واحد هي 0.01 مع ناقص تساوي ناقص اكسبونسيال مع لوندا فوق دخل الين. علاش غنحيد ناقص؟ الالين ماشي بوزيتيف، ولكن داكشي خاصو يكون داخل الالين خاصو يكون بوزيتيف. إذا خصني أول حاجة الاكسبونسيال دائما موجب، العدد ناقص عندي موان اكسبونسيال، إذا خص هاد الاكسبونسيال نحيديه ناقص باش يولي عدد موجب، عاد عندي الحق ديك الساعة ندخل عليه لوغاريتم بي. دونك غنضربو في ناقص. دونك خصني نحيد ناقص منهم بجوج، غتولي 0.01 إيكال اكسبونسيال موان لوندا فوا تي، عاد ديك الساعة كندخل الآلام أنا وصلت لهاد المرحلة. خاصنا تكون دابا ما كانش عندنا ناقص في هاد الطريقة نضربو هنا في ناقص عاد يخرج كيفاش ما عندناش ناقص؟ دابا كون ما كانش عندنا ناقص سي با ايكيفالون هذا، حنا مكانش اكسبونسيال يكون عندنا سالب. صافي؟ زيد. ما كناش ندخلوا اكسبونسيال. ما عرفتش هذا واش موجب ولا سالب. ما عرفتش هذا واش موجب ولا سالب. صافي؟ شنو هي اصغر قيمة كياخذ التي؟ شنو هي اصغر قيمة غادي ياخذ التي؟ هي صفر. دونك هذا العدد اصغر قيمة غادي ياخذ هي زيرو. دونك اكسبونسيال زيرو هي واحد، واحد ناقص واحد هي زيرو، مابقاش ندخل الى عدد صفر. دونك سي تنزل اكسبونسيال بوحدو حتى ندخل الى. هذا دو إلا دخلت الى هنا مابقاش ندخل الى. إلا دخلتو هنا مابقاش نجبد التي. هنا ما نحسبش هذيك زيرو ناقص. هذه هذيك ما نحسبهاش. ولا عندك هنا ناقص، هذا ناقص. ميمكنش ندخل الى انا ناقص اكسبونسيال، خصني ندخل الى لا اكسبونسيال. واش هادشي مفهوم؟ إذا غنوصل لهاد المرحلة هادي، ها هي، شتا ها هي. وغادي نكمل هي 0.01 في اكسبونسيال مال لوندا تي، إذا الين 0.01 هي ناقص لوندا تي، إذا تي هي ناقص واحد لوندا الين 0.01، وبالتالي ابليكاسيون نيميريك هي 8.97 10 puissance moins 3 minutes. اللي هو الفيزيون نوكليير. شنو هو الاندماج؟ الاندماج هو تيكون عندي دو نوايو ليجي. دونك عندي دو نوايو ليجي. دو نوايو ليجي، نواتين خفيفتين. نواتين خفيفتين شنو كيوقع لهم؟ كيوقع لهم الاندماج. باش عطينا نواة ثقيلة، ماشي كان ثقيلة بمعنى انها ثقيلة قابلة 195، وإنما واحد النواة كتكون ثقيلة بارابور لي دو. ثقيل بارابور ليهم بجوج. عطينا واحد النواة اللي هي ثقيلة بارابور ليهم بجوج، تولي نوايو lourd. Plus l'émission ديال نوتون. بلوس ليميسيون ديال النوتون. وبالتالي الاندماج هو اندماج نواتين خفيفتين باش عطينا واحد النواة اللي هي ثقيلة. وقلنا بأن الطاقة ديال الاندماج كتكون أكبر من الطاقة ديال الانشطاح. طاقة الاندماج l'énergie de fusion تكون أكبر من l'énergie de fission. Ça marche. إذا l'énergie ديال الفيزيون ديال الاندماج عنده واحد الطاقة أكبر من الطاقة اللي كيعطينا الانشطاح. السبب الثاني هو أن الاندماج
الاندماج يتطلب حرارة. Donc la fusion a besoin d'une température de la chaleur كبيرة باش أن يقدر يوقع هذاك الاندماج. علاش؟ لأن لي دو نوايو عندهم ميم شارج، وبالتالي غادي يكون عندي اش غادي يوقع؟ شكون اللي دار دابا؟ ريبولسيون. فوالا دو فورس كتكون عندي واحد دو فورس اللي هما ريبولسيف. دونك عندي دو فورس اللي هما ريبولسيف، وبالتالي كيوقع بيناتهم تنافر، بيناتهم واحد ريبولسيون. واش متفقين؟ دونك بيناتهم تنافر. إذا إلا كان التنافر بيناتهم إذا خصني ضروري واحد الطاقة اللي هي كبيرة باش أنه الاندماج يقدر يوقع. وقلنا بأن هاد التفاعلات هادو تيوقعوا في وسط الشمس، هو السبب ديال داك الضوء اللي تشوفوا ديال الشمس هو انفجارات متتالية كتوقع بشكل يومي. إذا عندي الاندماج يتطلب حرارة عالية بسبب تنافر النواتج. Donc la fusion a besoin d'une température grosse à cause de la répulsion des deux noyaux. Ça marche?